مرحبا. بعض المتابعين جاي يسالوني عن هذا العطر. طبعا هذا العطر اغلبكم مجربينه، هاي اذا مو كلكم مجربينه. من ناحية ثبات يخبل، من ناحية الفوحان يخبل. طبعا هذا العطر صيفي، اللي جاي يستخدم هذا العطر وما يلقى بثباتيه فهذا جاي يستخدمه من شركة تعبانة. اللي يريد يستخدمه خليه يستخدمه اما من شركة لوزي او شركة جوفيدان السويسريه. هذا العطر هو بوكرات روج، اكيد كلكم مستخدمينه. طبعا متابعيني على الانستغرام طلبوا من عندي اخلطه ويا اسكادا تاج واخلطه ويا مسك الطهارة، يقول لك راح يعطيك خلطه مثيرة للنساء. طبعا راح استخدمه وراح اجرب هاي الخلطة وانشر تجربتي وين؟ بالانستغرام. فاذا تردون تشوفون دخلوا على الانستغرام وشوفوا الفيديو. والبعض منهم طلب اخلط ويا دنها الاحمر، يعني بوكرات روج ودنها الاحمر حتى يصير ثبات وفوحان كلش عالي.